وهنا صباح جديد ويوم جديد. طبعا رجعت خبروني أخوي ومرت أخوي خبروني عندي ملة نشرتها لكم بالفيديو السابق. عندي سفرة لأم البنين، فكانت موعدتني الملة قالت لي على يوم ثاني، بعدين خابرتني وقالت لي الملة أم عباس راح أجيك إن شاء الله العصر، وأنا خطاري إجا من الصبح. فرجعت القنفات بساعة مسحتهن برا، نظفتهن ومسحتهن ورجعتهن بساعة، وبديت بالغداء الساعة 10 تقريبا، فوق 10. وهنا طبعا اجا الخطار وجا خطار وجت الملة وإجت نشرت لكم السفرة مالت أم البنين إنه تقضي حوائجكم إن شاء الله، وطلبوا من عتها بنات من قلب ورب ادعوا وراحت تتحقق لكم الأمنية. طبعا أنا اللي طلبتها الحاجة من أم البنين بنات، طلبتها يعني شيء معجزة وطلبته من أم البنين. طبعا والحاجة اللي طلبتها الوالدتي طلبتها من أم البنين، وأم البنين قضتها وما قصرت يا بنات، بقلبي دعيتها. طبعا ملة جابت طارئ أم البنين ومعجزاتها، فقلت إذا شافت أمي من المرض الخبيث اللي بيها بالكلى صاير بوالدتي، طبعا بنات بالكلى مالتها، وعتها كلى وحدة من الكلاتها طافية، وعلى كلتها اللي كل شما بيها عتها المرض الخبيث صايرة جغدة على كلتها، وهي لازم يشيلون نص من الكلى. ويعني طبت للعمليات، وحتى الدكتور اتعجب بالعملية مالت والدتي. الحمد لله والشكر. بعدين قلت نخيت أم البنين، نخيتها إلى طلعت الزرع مالت أمي، إلى طلع كل شمابي أنا أسوي سفرة لأم البنين اللي أتمكن عليه. الحمد لله والشكر يا بنات، طلع الزرع مال والدتي. ايوه يا بنات، زرعوا لها الزرع، فزرعوا لها الزرع وطلع الزرع صلوات على محمد يا بنات كل شي ما بيه. وحتى ناذور طبعا خذوا لها وزرعوه بالناذور، هو يعني بيها مرض خبيث بالكلى مالتها، بس الحمد لله والشكر من الله وأم البنين وأهل البيت اللي ما قصروا، طلع التحليل أبيض وكل شي ما بيه. هذه السفرة اللي نشرتها الأم البنين بنات بالفيديو السابق اللي نشرتها لكم. والما شافت الفيديو أتمنى تروح تشوفه بنات الفيديو السابق، وتدعي من قلب ورب، تدعي تنخى أم البنين، فهي راح توفقها أم البنين وراح تقضي حاجتها إن شاء الله. هسه بنات ما قدرت أن أصور لكم الفيديو بالتفاصيل، لأن مو بس أنا رتبت اللي صوان ورتبت رتبت اللي حطيناه بالسفرة، يعني هواية بنات وياي رتبنا وسونا، والحمد لله والشكر. والله أنا من أول شي ردت أسوي لكم إياه بالتفاصيل وأحكي لكم بالفيديو نفسيته، بس بعدين قلت الفيديو يصير طويل، قلت يصير كلش طويل أشرح لهم بهذا الفيديو. الحمد لله والشكر البارحة قرأت عندنا الملة، وبساعتها أنا نشرت الفيديو، بس للصبح يلا النشر كان النت شوي عندنا كلش ضعيف. والحمد لله والشكر، والدتي هسه خير ونعمة وبركة، وإن شاء الله من دعواتكم تصير بعد أحسن. نعمة فضيلة هسه والدتي. هنا يا بنات بعد ما نظفت وكملت وحتى القاع كنستها ومسحتها، هنا عندي معطر، هذا خله من عنده على مود أسد الاستقبال. سكافي كملنا، هذا العطر مالته كلش قوي. هنا طلعت عندي الامداد، طلعتهن
خليت عليهن الصوندة على مود اغسلهن. هن ما بيهن شي بنات، يعني بس غبار مال تراب. انا حتى برا ما طلعتهن شو اسمه، لان عندي امداد كلش هوايه وما طلعتهن هذا بالثيله، لان احنا زوارنا ازيد شي قعدوا بالثيله ومبردات اثنين. فذني خاصات للمضيق خليتهن. طبعا اليوم الجو حار حيل، بس قلت ما طول مال خلنا اغسلهن من الغبار مال التراب. هسه رحت ارش وياكم، اذب لي شويه زاهيات على حساب اللمعه واجلسهن. هنا غسلت اول وحده وكملتها، والثانيه همينه بديت اشطف بيها واشيلها، لان هن بنات ما بيهن يعني لا لك على كل شيء، بس غبار مال تراب كلش قليل. هسه نقعنهن كل الزين. هسه هاي بس رحت اشيلها اخليها على جهه. هنا عند جلفة هاي بزاها همينه بديت اشطفها.